فوق. نعم سيدي ليك الجزائر 6 زنبق، يعني واحد العدد نتاع مجدة. مرحبا مرحبا مجدة، مرحبا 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 بك بنت عمي. علاش 6 زنبق؟ لان الاستقبال اللي داروا الخير رئيس الموزمبيق داوه للجامعه بن عمي، طلعوا في داك الصومعه، عطاو له واحد القنوط كيشوف هكذا الجزائر العاصمه بياك يا ودي، وكيشوف مداوي اش كيشوف ما نعرف والله، ما عرفت اش كيشوف، واش كان كيشوف الجهه ديالنا د المغرب ولا كان كيشوف الجهه ديال تونس، لان هذاك القنوط كبير راه ماشي ديال كيشوف غير تما في الحراش ولا كيشوف تما في القصبه، لا لا باين داك الشيء يعني المدى البعيد. ولا كيوري له دوك المحطات ديال تحليه المياه. انا شكيت بان تبون كيوري له فين يتسمى تحليه المياه، فين كاين دوك المحطات اللي غرقوا، كيقول له شوف ها فين داك البحر هذاك كلشي غادي يولي بصاله، شحال خصو الخبزه بن عمي والله العظيم. دابا هي هاد تبونوا قالوا بحال هذاك الحماق اللي قال لهم هذاك البحر الا ولا بصاله شحال خصو الخبز. دابا داك البحر الا ولا كامل محلى شحال خصو السكر. قوة العقل، تحياتي يا قوة العقل، تحياتي. لاحظتك بنت عمي الله يكبر بك. لطيفة مرحبا مرحبا لطيفة. فين كنا بن عمي بالموزمبيق، القضية مزندقة، تبادلات في الاقتصاد، في التجارة، في نعطي الإخوان واحد دقيقة. هاي محلو، وهاي محلو، السلام عليكم. ويما ويما خو متعاود غنبقى شغل شويت. راحة الحمد لله الأمور مزيانة صافي عقب غدر وخا كلشي مليح. خو متعاود غير محلو. يلا بسلام محمد بسلام. لا هضر شويه قالوا خير هي غير كيمشي نمشيو من كوريج مانس. قالت لي عيط لي دابا شويه متعطلش غادي نعس. يا واش شتي دابا خصني نعيط للوالده وانتم فتحنا الله اش كديروا معنا دابا؟ نديروا التليفون. امين امين اختي امازيغيه الله يكبر بك بنت عمي، الله يحفظك الله يحفظك. شكرا شكرا الاخوان كاع الله يكبر بكم. القضيه مزندقه بن عمي ابي الله. القضيه كانت غتزندق كانت غتولي مع اسبانيا، العلاقات مع فرنسا، العلاقات مع الامريكان، مع روسيا، مع الصين، مع كذا. فاكتفى كما اكتفى بمعبر سميتو التندوف في اطار السياسه الاقتصاديه اللي غتخلع على المغرب والتصريحات الرنانه بالصحراء الغربيه. جاب رئيس الموزمبيق ما لقى اللي يجي عنده صافي، عيط هاك والو. هذاك نتاع اسبانيا قال له غادي نجيب الصح تجبد لي الصحراء الغربيه، غادي نسمح لك في ذاك الحمام ونخرج بالرغوه ديالي. ايوا الرئيس الموزمبيق يبدو انه محتاج بزاف نتاع تدلاكت وكذا، قال له معليش نصبر غير قولها فهمتي. جاب له الكساله تما، جاب له كذا اش غيشد، غيديروا له الشداد البندير، بدا بزز عليه يبقى تما. والله كما كتسمع الموزمبيق السيد المجيد، الموزمبيق السيد المجيد. سلاو لك السيد المجيد الموزمبيق هو الوحيد اللي لقيت يمشي معاك في داك الشيء الصحراء الغربيه وتطابق الرؤى ونحن في مجلس الامن. يا اش غديروا مجلس الامن من داك الشيء ديال الصحراء الغربيه؟ زيد ورينا حنا يديك السيد المجيد. يلا السي الموزمبيق يلا زنبقوا تما داك مجلس الامن، بقات وتبيعوا الوهم لعباد الله. مجلس الامن يلا جي دير شي قرار يلا لصالح الغويلي، دير شي قرار لصالح الغويلي. الا سماتك امك عبد المجيد، شوف شكون سماك باك ولا الوالده ولا الله يرحمهم بجوج. يلا زيد الرويجر الموزمبيق السيد المجيد الموزمبيق. سمعت ان مملكه موروكو قطعت المؤتمر بدعوى انه في الجزائر ان ما عندهاش الغاز. ايوا احنا ما عندناش الغاز وانتم عندكم الغاز وما درتوا به حتى وزه. ودابا كيتكم انتم دوله الجزائر عندها الغاز وما درتوا حتى ملوى حتى حلوى. راه المشكل ماشي ما يكونش عندك غاز، المشكل هو يكون عندك غاز وفتشي ما تجبرش، مازال كتقارنوا راسكم مع دوله ما عندهاش الغاز. تخيل معايا انت دوله ما عندهاش الغاز وكتبنضد عليكم وكتشوكر عليكم
وكتخربقكم وكديروا عليها مقالات سميتو في وكاله الانباء الجزائريه ديالكم. 60% ديال المقالات على دوله ما عندهاش الغاز. والتلفازات ديالكم دابا وساعه كيهضروا على الدوله ما عندهاش الغاز، دابا وساعه كيهضروا على الدوله ما عندهاش الغاز. شتي الفرق بين دوله ما عندهاش الغاز ودوله عندها الغاز؟ اكون مزيان. حنا كون كان عندنا الغاز، يا بن عمي، اذا دابا شوف عندكم واحد 10 سنين 15 عام غيتسالى لكم داك الغاز وغيبقى لكم الاكسجين الاخضر اللي قال لكم عطاف. ولكن باش غديروا الكهرباء داك الساعه؟ ياك الغاز والو. المشكل دابا الغاز خصك دير به الكهرباء. ايوا الكهرباء غادي دير به الطاقه النظيفه، يعني خصك الطاقه موسخه باش دير الطاقه النظيفه. يا ودي الجزائر، وباش غديروها؟ بالريح. باش غديروا الكهرباء؟ بالطاقه الشمسيه. غادي تنافسوا المغرب نتوما في مشروع ديال النور ديال الورزازات. شحال خصكم تخسروا الملايير ديال الفلوس؟ يعني غادي تجيب عاود 10 سنين اخرى ديال الطوابير ديال الحليب، غتجيب 20 عام وانت مطوبره بن عمي. شوف عرفتي الا جيتو ديروا داكشي اللي كيديروا المغرب الان، اقسم بالله غتعيشوا في المجاعه لمده 50 سنه ديال الجوع. غير خصكم تخسروا الفلوس مع افريقيا كامله للشوا، وديروا استثمارات والابناك والفلوس والشركات وتصيفطوا وكذا وتصوروا لهم الطرقات وديروا الطرق للتزويرات، وخصكم تخلصوا اسبانيا وايطاليا وتخلصوا هذوك العمال اللي دوك المهاجرين اللي تما اللي كيردوا لهم الفلوس ديال الغاز اللي نتوما كتبيعوه بنص الثمن لايطاليا. يعني الجزائر فلوسها كامله غتمشي في الهواء باش من هنا 20 سنه المغرب يكون فاتكم 60 70 سنه. اذا تشيز ابن عمي ديالي. واش هو موضوع اليوم؟ باش نجاوبك، الموضوع ديال اليوم هو الموزمبيق ابن عمي مالي قال لك صافي لا رجعة في ذلك، وروسيا تساندنا في خروجنا عن خطة الجزائر أو اتفاقية الجزائر. تخيل معايا الجزائر، روسيا صاحبي، روسيا الحليفة الاستراتومورطوفولوجية تاع الجزائر غضبات عليها ولات كتساند مالي. شتي شنو خسرتوا؟ خسرتوا روسيا، خسرتوا الصين، خسرتوا الامريكان، خسرتوا اسبانيا، بقى لكم الموزمبيق. فخر ايامكم وليتوا كتسجلوا المواقف مع البوليزاريو بالموزمبيق. تخيل معايا دابا انت الموزمبيق السميه تعطيك الخبر، مع احتراماتي للشعب الموزمبيقي، ولكن السميه راه سميه ما استزعت. تخيل معايا دابا انت الموزمبيق ولا تبون كيخلع بها المغرب، عيا يقلب باش يخلع المغرب جاب له رئيس الوزراء الاسباني، جاب له وزير الخارجيه الفرنسي، هذه غير في سيمانه، وهو بقى كيفكر شنو نجيب. جاب هذاك الصوفي ديال. غادي نشوف واحد الاخ صيفط لينا واحد الميساج. واخا الخوا، واخا من بعد ونطعيطو. فين كاين الموزمبيق؟ وشكون عرف فين كاين الموزمبيق؟ سول الجزائر واش كيعرفوا فين كاين الموزمبيق؟ ايوا سول انت الجزائريين كانوا يقولوا فين جات الموزمبيق. عارفين حتى فين جات الموزمبيق. المهم موزمبيق كاينه في افريقيا. جاب هذاك دوغو داك ديال مالي، جاب شي واحد من موريتانيا، بقى كيقلب والو قال غسيدي يجيب لي الرئيس ديال الموزمبيق. ودابا دايرين شي دوره تما دوليه ديال داكشي نتاع الغاز، المصدرين تاع المنتجين المصدرين تاع الغاز. ودابا خاي الجزائري باغي يفقسنا حنا حيت ما عندناش الغاز. واخا مزيان. قطر عندها الغاز هاكا، الامارات عندها الغاز هاكا، كاع الدول اللي عندها الغاز مقاده الا الجزائر وفنزويلا غا بن عمي. اش غدير؟ وسبحان الله الاقتصاد ديالهم بحال كيف جوير لي تحياتي. المهم ندير واحد الاستراحه مع جوج الاخبار بن عمي. الخبر الاول يقول بان الجامعه الملكيه لكره القدم جراو على الشرعي، ماشي اسعد، لا الشرعي المدرب ديال المنتخب ديال 23 سنه اولمبي
جراو عليه وجابوا السكيتيوي، طريق السكيتيوي. اذا دابا طريق السكيتيوي هو المدرب نتاع اللي غيمشي دابا الاولمبياد باريس اللي غيلعب في فرنسا. الجزائر اتفقوا مع بيتكوفيتش، المدرب البوسني بيتكوفيتش. بيتكوفيتش ابن عمي هو اللي غيكون المدرب نتاع الجزائر، المنتخب الكبار، المنتخب الكبير في بلاصه بالماضي. ولكن اللي عجبني انا هو الشروط اللي دارها صادي. الرئيس ديال الاتحاديه الجزائريه وضع شروطا للمدرب الجديد، للمدرب بيتكوفيتش. شنو هي الشروط؟ انا دابا ملي كتسمع الشروط ديال الفاف ولا ديال الجامعه المغربيه ولا الجامعه التونسيه ولا اي جامعه محترمه، شنو هي الشروط؟ الشرط الاول كتقول له خصك تمشي ليا الى نصف النهايه ديال كاس الفلاني، تجيب لي الكاس الفلاني، تاهلني للكاس الفلاني، يعني الالقاب. امازيغيه الله يرضى عليك، لان الاخت امازيغيه يعني الزوجه المصون نتاع نعم سيدي ليك واحد السيد اطار في كره القدم، وبالتالي عندها الثقافه الكرويه حتى هي. شنو راه تولي مدربه ان شاء الله، شنو راه تولي مديره تقنيه ديال يا اما المنتخب المغربي ولا شي منتخب اخر نقدروا زعما نصيفطوها للجزائر. يا ودي امازيغيه نتاع والله العظيم بالله. المهم اختي امازيغيه يعني داكشي ديال الكره احسن مني بعدا، هذه ما فيهاش نقاش، لان عايشه في اسره كرويه ديال ما كاين غير نعم سيدي كذا. ما علينا نضحيو بها. لا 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 ما عرفتيش باش نضحيو بامين العوني. ايوا امين العوني قال لهم اجيو عندنا ومرحبا بكم واللي ما رحبش بكم راه كدا، راه ولد كدا وولد كدا. يلا امين سير اخويا نتاع، يلا سير داك الساعه ونشوفوا واش غدير. ما علينا نرجعوا. اشنا هي الشروط ابن عمي اللي عطاه صادي؟ انا قلت لك هذيك الدوله الجزائر اقسم بالله الا اصبحت عاشقا لها، ولا وليت كنحبهم اصاحبي. عندهم شي رؤساء ديال لي زونتيتي تسمى الجيريين، سواء في السياسه في الاقتصاد في الكره، تحفه. اول حاجه قال له سيدي الشرط الاول هو ان تتكلم باحترام مع الصحافه الجزائريه. يا ودي يا سي صادي، قال له خصك تتكلم باحترام مع الصحافه الجزائريه، ما ديرش بحال بالماضي، لان بالماضي كانوا كيقولوا لهم انت ما كتهضرش باحترام مع الصحافه الجزائريه. السؤال المطروح السي صادي، اولا بعدا واش كاينه صحافه جزائريه؟ هذه واحد، طرحوا على راسك صادي، طرحوا على راسك واش كاينه صحافه جزائريه، وان وجدت او سميت صحافه جزائريه تجاوزا نسميوها صحافه جزائريه. واش السي صادي هذوك الاسئله اللي كطرح داك الصحافه، واش هذوك ديال التفاعل باحترام؟ هذوك راه الا كان تما الانسان يعني محترم مع راسو خصو يهز داك الميكرويات يمشي يبقى يعطيه لذاك الصحافي بالميكرو للراس باق برلاق وتخرج، ما تعاودش ترجع للجزائر كاع. راه كرهتو بالماضي في حياته، كرهتوه في حياته مسكين. عرفت شو كي كان في 2019 كان منور هكا في ظرف 4 سنين ابن عمي، ولا زاد اكثر من 15 عام في سميتو عليه في لاج ديالو. والله اختي اسو اقسم بالله، شتي ولا ما شتيش؟ شوفي كي دخل في 2019 وشوفي كي ولا في 2024. السيد مسكين ماشي شيبوه شرفوه مرضوه، غيكون فيه السكر والملحه والطانسيون وسكين جبير، يعني غير نصبي غير حطيه في كوكوطو نصبي وش عليه، فيه جميع انواع ديال التوابل. والله لقى تما مشى دار التحاليل غيلقى المعكنوس والقزبر، غيلقى داك الشيء متخطر. واش هذوك صحافه هذوك؟ انا شفنا الاسئله ديالهم اصاحبي. ودابا شوفوا لي حريره هذيك مزيان. دابا نرجعوا ابن عمي للشرط الثاني. الشرط الثاني او اقسم بالله الا تحفه. هاد الجزائريين اخوتي راه خصكم تحبوهم، انا انصحكم ان لا تكرهوا احدا. حبوهم. كنهضر على الرؤساء ديال هكذا ديال الاقتصاد، الوزير، فهمت؟ حبوهم. علاش؟ لان سبحان الله عطاهم ربي واحد العبقريه يعني ما كايناش.
بوحدها بوحدها. الشرط الثاني يا ابن عمي قال له خصك تدوز في الجزائر 3 أسابيع وعلى برا أسبوع، يعني الشهر فيه 4 الأسابيع، 3 الأسابيع في الجزائر وأسبوع تمشي تشوف وليداتك ولا تمشي تسارى ولا تمشي تخرج. والله العظيم بالله 3 سيمانات في الجزائر اش غيدير ما نعرف. دابا هادشي كامل غير باش يكلاشي بالماضي، لان بالماضي ما كانش كيحضر في الجزائر الا ملي كتكون شي تحضير ديال شي مباراه ولا التحضير ديال شي سميتها استحقاق كروي. المدرب قبل ما عرفتش واش قبل هادو الشروط اسيدي شفتهم انا في موقع اوراس، انا ما كنجيبش شي حاجه من راسي، انا اوراس قالت بان 3 الشروط خصو يبقى في الجزائر 3 سيمانات. اش غيدير في الجزائر 3 سيمانات؟ دابا انت في الجزائر شادي 3 سيمانات غتبقى تتابع المباراه ديال برج بوعريريج مع اتحاد مسيله، واخا مزيان مزيان مزيان. والشرط الثالث قال له خصك تتابع البطولات المحليه، يعني باغي يكرهوا في كره القدم ويكرهوا في الجزائر ويكرهوا في حياته. هاد بيتروفيتش ولا بيتكوفيتش ولا بيتزوفيتش هذا غيدوز معاكم ابن عمي 3 شهور ونص بالحساب، ضربوا الحساب معايا، شهر 5 شهر 6 غيقول لكم باي باي الشيري باي باي. توقع ديالي سعيده برنوس هداوي كيهضر، هداوي وداوي، اعتبروه نتوما داوي خاوي. بيتكوفيتش ولا بيتزوفيتش ولا بيرتوفيتش الا زاد معاكم اكثر من 3 شهور ونص حتى 4 شهور ما يقولها حد لحد، تبقى انت 3 شهور في الجزائر في الحبس تبع اتحاد مسيله مع شبيبه الثوره، كتفرج بحال هكذا، كتشوف هنايا الكره كتلعب كتدور بحال هكذا، كتلقى واحد مع الحيط يقضي الحاجه البيولوجيه ديالته. شفتوا ولا ما شفتوش داك النهار في التلفازه؟ في التلفازه الجزائريه بن عمي اقسم بالله الا داز في التلفازه الجزائريه عاطي لهم بالظهر وكي سميتو كيسقي الحيط، واحد الحيط تما كيسقي. هذا الشيء نعمس ليك بطوله احترافيه جزائريه غيشوفها بيتكوفيتش ابن عمي غادي يشوف السيد كيسقي الحيط. هذيك يشرشر شر كبتاي يا هذيك ابن عم. هذا الشيء اللي غيدير بيتكوفيتش. شوف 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 لي على عقليه عند هاد المسيرين، قال لك هادو بغاو ينافسوا القجع. صادي البطل المغوار الذي لا يشق له غبار، صادي هذا البطل الذي سيفسد كل خطط الصهيوماسوني فوزي الأقجع، صادي. وها هو عميل المخزن ودمية المخزن يتقفقف ويجمع صادي الذي وضع شروطا غريبة للمدرب. الشرط الأول تعامل باحترام مع الصحافة العبيطة الغبية بأسئلة غاية في يعني تنوض تعطيه يتسمى بالمصة للراس وتفتح وتسمح في تبون وتسمح في الغاز وتسمح في الزمر وتمشي تدرب 5 ديفيزيا في الموزمبيق. اتليتيكو بالالامباغا لاعب في 5 من تاع الموزمبيق، تمشي تدربو بعينيك مغمضين وانت مرتاح وما تدربش هادو مع الهباله. شوف انا داوي خاوي العقوبه والله اسو اختي ماشي العقوبه دار له يعني الله يحسن عوانه يا بلي. اش غدير عندك ما دير المتعه مع هاد هوكيستان والله العظيم الى المتعه بالله. نرجعوا ابن عمي ديالي دابا نمشيو عند بن سديره. سعيد بن سديره يشتكي مما يلي: زيارة شنقريحة لرواندا تثير أزمة مع كينشاسا. الجزائر كمن أدمن صناعة الأزمات. الجزائر كمن أدمن صناعة الأزمات.
اش معناتها؟ معناتها انه هذه جريده العرب اللي هي جريده سعوديه عربيه سعوديه مقرها لندن هنا في هامر سميث. إذن واحد الجريدة سعودية، موقع إخباري سعودي، صحيفة أو لا نقولوا حنايا سميتها العربي، معروفة جدا، مقرها في إنجلترا، كتبت مقالا حول المشكل الجزائري الكونغولي، التدخل نتاع شنقريحة لدعم رواندا ضد الكونغو. علاش؟ دابا نقول لكم انا علاش، بعيدا على شد الزديره. دابا هو شنقريحة علاش مشى لرواندا؟ علاش هو ضد الكونغو؟ ما علاقة الجزائر في الشمال الفوق مع الكونغو لتحت؟ لا علاقة بادي. علاش؟ لأن الكونغو مع المغرب على طول الخط. الكونغو والغابون والسنغال هادو ثلاثة تاع الدول اللي مع المغرب يعني على طول الخط في كل شيء، خاصة في القضية نتاعتنا اللي دابا هاد الهوكستان هادو راه عايشين في العذاب الأليم بسببها. إذا لماذا ذهب إلى هناك؟ راه ماشي هو حبا في رواندا، لا، هو نكاية في الكونغو، لأن الأمر فعليا يتعلق بالمغرب هناك، بحضور المغربي هناك. راه ماشي هما مشاو تما زعما، راه ماشي هذاك الشيء عنده علاقة مع المغرب. أي تحرك جزائري في العالم عندك يتسحب لك راه شي حاجة زعما باش يجيبوا شي معزة ولا شي لطيف جلس، تستافد لطيف جلس. وكنتحدى هاد البيستاشيين وكذا، ما عمر داروا شي تحرك في العالم من أجل الجزائريين، من أجل الشعب الجزائري. جميع تحركاتهم يا إما نكاية بالمغرب، يا إما تحريضا على المغرب، يا إما تبرزيطا للمغرب. المهم المغرب مسكونين، المروك يا جدك. أنا قلت لكم المثال حتى ديال كرة القدم صاحبي، جابوا هذاك الزفيزف مشى لطنزانيا في داك الشيء تاع الكاف وما تكلم لهمش على الكرة الجزائرية، مشى بغى يدخل البوليزاريو للكاف. تخيلوا معايا، شوف الهدف ديالو هو. ونهار اللي بغاو يناقمونا ملي حنا درنا داك الانجازات الكرويه، مشاو جابوا المنتخب نتاع القياط والعجاج ولعبوا معاه ماتش مع المولوديه، فهمت يعني. ونهار اللي داروا داك الشيء نتاع الشان، جابوا مانديليتو باش يهاجم المغرب من تما من الملعب. يعني شوف كل شيء متعلق بالمغرب، مسكونين بالمغرب. وفي التالي يجي يقول لك انت ابرنص تهضر على الجزائر. انا ابرنص فيا 183 على من هنايا شي 70 سنتيم ولا كذا 60 سنتيم. قلي هو اللي كان وزن 69 كيلو، فهاد الايام طيح 2 كيلو ولا 3 كيلو لاسباب لا داعي لجبديها. وان شاء الله ملي غنسالي شغالي غادي نسترجع الوزن ديالي الطبيعي اللي هو في 70. الرشاقه جدك، الطوله والجريده جدك، والله العظيم بالله بحال مسمار 10 واقف، فهمتي. ما علينا، ولكن انا عاجبني الحال هكا احسن. مترو 83 ابن عمي، وكنهضر على 2 مليون كيلومتر مربع عادي. ولكن 2 مليون كيلومتر مربع تكون مسكونه بالقجع بوريطه المخزن كدا، هادي ما راكباش، ما جاياش. خاصه وان عندكم الغاز، يكون عندك الغاز ويحشي لك بوريطه. يكون عندك الغاز ويحشيها لك القجع. بابا تحليل واقعي واستراتيجي، زيد كتب دكتور. استراتيجي يا صاحبي. واش ما عندك يا خير بيستاشي اوراس؟ واش عندك زعما الشك ولا واش الدوله اللي غتجيب الموزمبيق باش تشكر بها على المغرب هذه دوله؟ قول لي يا سي اوراس، الموزمبيق جدك تليتو في التالي كاع تجيبوا الموزمبيق جدك. المهم هذا سعيد بن ستيرة ما عجبوش الحال. علاش جريدة العربي ولا العرب السعودية كتقول بأن نسمعوا العنوان ديال المناسبات
الجزائر كمن أدمن صناعة الأزمات. وش معناتها؟ معناتها أنه هذه جريدة العرب اللي هي جريدة سعودية عربية سعودية مقرها لندن هنا في هامر سميث، في منطقة هنا في تقريبا في وسط لندن قريبة من أماكن يعني السفارات والمقرات الرسمية. هذه العرب هذه تابعة للسعودية وتابعة لدول الخليج، يعني اتحاد أو ما يسمى بدول الخليج، والسعودية رجل أعمال سعودي هو الذي يمولها يصرف عليها، هو عندها رؤساء التحرير طبعا السعوديين. إذا قلت أنه هذه اللي مقرها هنا في لندن تكتب بهذا الأسلوب المستفز: الجزائر كمن أدمن صناعة الأزمات. دابا هذا مستفز، دابا إلا كان هذا العنوان هذا مستفز، باش كتسمي نتوما دوك العناوين ديالكم في وكالة الأنباء الجزائرية؟ هذه جريدة بريفي ديال واحد السيد بريفي كي عنده جريدة في لندن. نتوما ديال الدولة، لسان حال الدولة، كيكتب على الكرنيش، الكلب، مملكة الرذيلة، عاصمة التخلاط، الإمارات. باش كتسمي هادشي انت؟ نتوما واحد الدولة سميتوها عاصمة التخلاط، اش بغات تكتب لكم؟ دير لكم هكا تقول لك حبيبي اسمح لنا غير الغزال، اسمح لنا غير السيد الجزائر، ها تقول للشنقريحه اسمح لي. واحد الدوله البارح صيفطوا لها واحد الفقيه كيقول لها راكي درتي كذا ودرتي كذا ودرتي كذا، سميتها العربيه السعوديه. اش غدير لك العربيه السعوديه؟ راه مازال ما شتي والو، وكون زيع مازال ما شتي والو. انا اترقب واتوقع واحد الضربه من السعوديه غابن عمي الجزائر غتولي بحال موزمبيق. يعني دابا دار الفال، دابا تبون دار الفال نيشان، دابا دار الفال راسو. الجزائر غتولي موزمبيق، ستتزنبق ديال بصح. هذا كاع السعوديه زيد. انت قال لك الجزائر هذه راهي مجرابه تحكك، هذه الجزائر تحوس غير على المشاكل. وعلاش كتحوس؟ تفتعل الازمه. وعلاش كتحوس الجزائر؟ ها قول لي دابا مسديره، انت دائما كتضل تنتقد في داك التبون وتنتقد في الجزائر. علاش كتحوس في النظر ديالك انت؟ لقيتي شي نهار شي مره شي جزائر ولا شي رئيس ديال دوله الجزائر ولا شنقريحه ديال الجزائر ولا شي زمر نتاع الجزائر حوس على شي حاجه زينه للجزائر؟ شي حاجه زينه هكذا يعود فضلها على الشعب الجزائري؟ جامي وين كنتحداك بن سديره جيب لي قرار واحد جزائري ديال الدوله في علاقات دوليه جيوبوليتيكيه يروم فيها الرئيس مصلحه الشعب، مصلحه الجزائري. يعني المثال الواضح في الامر هو داك الشيء نتاع الغاز اللي صيفطوه لايطاليا لاوروبا عبر ايطاليا، اللي جات هذيك ميلوني دارت له هكذا التبون كتب لها الزمر كلشي، دارت لها بالشحر هك طيح كواريح. هادي يا ميلوني كبيره عندها شي كدا 50 سنه ولا 60 سنه. تخيل دابا ايطاليا على هاد الحساب دير لكم تما شي بوغوصاو مع الطليانيات والطلاين، راه ابكاس النساء والبنات كاينين في ايطاليا، راه اجمل واوسم ما كاين في العالم كاينين في الطليان، هذه معروفه هذه لا تناقش. تخيلوا دابا هذاك الطليانيين يعيقوا لكم بالقالب ويحطوا لكم تما شي ملكه الجمال ويصيفطوها لتبون ولا شنقريحه. امشات تزنبقت الجزائر بنا، تزنبقت الجزائر. حاسي مسعود، حاسي الرمل، حاسي الويل، حاسي الزعت، حاسي كدا، حاسي كلشي مشى. الحاسي الحواسه ولا كتسميو نتوما لطيفه حتى في المغرب وي تحياتي. المهم دابا هذه في اطار التنظيم بيان سور، حنا راه واعرين حنا المغرب دابا غير في اطار القرطاس وصافي، فهمتي؟ هاي خواتاتي المغربيات وخوتي المغاربه راه ماشي ايوا ما علينا. الحوسسه بن عمي غتوقع لكم الحوسسه، غتوقع لهم الحوسسه اقسم بالله العلي العظيم. واش اصاحبي السيده جات دخلت للحمام بحال هكذا، دارت هكذا، دارت الحمام بقات تشوف هكذا تبون. شفتوا داك الفيديو؟ راه شفتوه، عاود شفتوه زعما ماشي
دارت له بحال هكذا، ضغط لك الشعر هكذا، ودارت له واحد الابتسامه تبون مشى. راه اخر الاخبار كتقول دا يلاه وصل شي اخبار، شي تسريبات ديال ويكيليكس، قال لك شي 3 شهور وهو يبات على برا مع العساس. شفت العساسه كيديروا لهم واحد البيت هكذا جهه الباب ديال الفيلا ديال القصر، داك الفيلا اللي تما في داك المراديه، كيبات مع العساسه بن عمي، كيضربوا الشقوفه والتكوكداتاي كما كتسمعوا، تختوخه وسكران طايح في الدروج مع داك العساس تما جايب تما مع الزفيطي، وجدته له مراتو مع الزفيطي يا بن عمي، تبون 3 شهور وهو تما يجمع في البرد. خرجت له واحد المالطه قالت له يا تفرشها يا تغطيها، اختار. ودخلت الامم المتحده ودخل كدا وهادي، والعائله ديالها في تونس، هضر مع قيس سعيد، عيطوا لهذاك شي عمامها تما، عمامها ديال هادي دابا ديال ماشي عمامها، ولاد عمها ديال الزهره، عيطوا لولاد عم الزهره بداو كدا هادي، عيطوا لهم جابوهم، صيفط لهم طياره خاصه جابوهم باش بداو كيزاوقوا بدا كدا، باش سمحات له دارت له ها حسي مسعود مشات. فين كنا بن عمي؟ كنا كنتكلموا على القرارات اللي دارتها الجزائر. 30% بن عمي باش كيتباع الغاز، يعني مضيع الجزائر في 70% او على الاقل 60% من الثمن الحقيقي نتاعو. علاش؟ باش يغيض المروك واسبانيا. ها هو اللي كنقول شرحوا لكم تو سامبلومون. هذا القرار هذا كامل عنده علاقه مع الاغاظه نتاع المغرب واسبانيا، لان اسبانيا اعتبر ان الامر يتعلق بخيانه حين يعني استعاد المغرب واسبانيا العلاقات في اطار الاتفاق الجديد اللي كان عالي السقف وفيه تراجع ديال اسبانيا على الدعم التقليدي نتاعها القضيه بين مزدوجتين القيطونيه العجعاجيه. هذاك الدعم تراجعت عليه اسبانيا، صافي نكرات ضربات كل شيء في الزيرو، الحكم الذاتي الحلول الاكثر مصداقيه وجديه وكذا وكذا وواقعيه. مشات الامور، الجزائر هبلت سعرت، قال اش غنديروا نديروا؟ قال غادي نسعروهم، غادي نقولوا لهم كحل يا المروكي كحل، غنسدوا الغاز وغنسدوا كذا ونديروا كذا، وغادي ندوزوه على الطليان وغنبيعوا لهم بثلثين اقل من الثمن تاع روسيا، الثمن اللي كانت كتبيعوا روسيا. داك الشيء راه روسيا ما كتنساهش اتبيبين. الرئيس العبيط الا الذكي الا الذكي صح. راه داك الشيء علاش ردات لك روسيا الصرف. روسيا ردات لك الصرف، صحابك غتنسى لك انت داك الشيء اللي درتيه ليها انت. دابا تخيلوا معايا نتوما، روسيا دخلت الاوكرانيا، الغرب دار عقوبات على روسيا حتى هي بغات دير الضغط على اوروبا، تم داك الشيء ديال الغاز، قال ما كاينش الغاز الروسي ما يدخلش، ياك؟ يعني نورمالمون انت كجزائر حليف نتاع روسيا ما خصك تعامل عادي، ما تزيدش من الانتاج وكذا وكذا وكذا. انت زدتي في الانتاج ونقصتي في الثمن. ما معنى هذا؟ يعني ضربتي روسيا في الصميم وانت تسحب لك، راه هي خلاتك يا عمي. عيطات للتبون، دارت مع صفقه السلاح، بعد لكم يمشاو ديال 1972 و 76 هذوك اللي درتو بهم داكشي ديال تخلعوا مالي زعما، رداتكم قلتوا لها البريكس ما البريكس، قالت لكم واخا داخلين البريكس، خليك هاني يا ابن عمي غتدخلوا للبريكس، ودارت لكم الصابونه. والله داك البريكس لا دخلتي له ميلوني، تخلي الرجال ابو التين وتمشي تتبع ميلوني. هادشي كامل باش نشرح لهذا ذوي الاصابع الزرقاء بان كل ما تقوم به الجزائر لم يكن يوما في صالح الشعب الجزائري ولا في صالح الدوله ولا كذا. كل ما تقوم به يا اما لاغاظه المغرب، يا اما لتبرزيط نتاع المغرب، يا اما نكايه في المغرب، يا اما لمنافسه المغرب، تو سامبلومون. الجامع التحرق يا ابن عمي، الا ذاك المره كان يوقع شي حريق قديم في ذاك الجامع. واش تحرق عاود اليوم؟ لا ما نظنش، تحرق هذه تقريبا شي عام ولا 3 سنين، تحرق وقع فيه تما شي مشكل. اصلا داك الجامع راه جاي في واحد الواد تما ديال الحراج،
عرفتي شحال خصو باش يخسروا عليه دابا، غير ديك الواد بعدا باش يتغطى والتريتمون تاع داكشي ديال الناموس، وشهر 7 جاي وشهر 6 جاي والصيف جاي. يا بنادم ديالي، معليش السي عبد المجيد، السي عبد المجيد زوين غزال. زيد السي دير زيد قول لي السعوديه ما عجبتكمش في هذا الشيء. زيد دير مشكل مع المروك، دير مشكل مع اسبانيا، دير مشكل مع كذا، دير مشكل مع يعايروا فينا. جريدة العرب السعودية اللي المفروض تدافع علينا، لانه احنا داخلين في مشكل مع كينشاسا. يا ينعل الراس تاع والديكم الحلوف. خرجوا القانون تاع السب ولا مازال في الجزائر؟ مازال راهم يصدقوا عليه باش هكذا نولي ما نزيدش. لا مازال غير يسب مع راسك انت والسي عبد المجيد، غير يسبوك انت والسي عبد المجيد وبونيف دابا يسبوا مع راسكم، فهمت؟ دابا سبوا مازال. قال لهم واحد العالم اجتماع، غنقول لكم سميتو في الجزائر، قال لهم داك القانون الا طبق غيدخلوا مدن بكاملها الى السجن. جزائري قالها لهم في الجزائر، هضروا معاه على هذه القضيه ديال القانون السب. قال لهم اذا طبق هذا القانون في الجزائر مدن بكاملها غتدخل الحبس، وعلى راسهم الرئيس ديالهم، الرئيس عبد المجيد اول واحد غيدخل الحبس. وكانت الانباء اللي سب السيد بالكلب، والرئيس اللي قال الاخر تطختك، وبلا ربي يا صاحبي، بلا ربي. تخيل انت الجمله هذه، شحال خصها الحبس؟ شحال؟ هذا الرئيس ديال الدوله صاحبي، وكيتكلموا على التربيه والاخلاق. بر يا ودي بر. زيد مشعكه تيباري قال لك الفقي، ما الفقي ما فراسيش انا الفقي وشنو دار. زيد دابا بن سديره قال لك علاش السعوديه تجي من جهه كينشاسا، علاش تقول لنا حنايا اللي كنخلطوا وحنا خايبين والجزائر خايبه؟ علاش ما تجيش معنا؟ فين غتجي معاكم وانتم شداكم لكينشاسا؟ دابا عوض يكون السؤال المطروح ديال بن سديره، اش داك انت لكينشاسا واش داك انت لرواندا؟ ما علاقتك بهذا؟ وطرح السؤال الحقيقي، وملي غتلقى الجواب غتلقى بان الجزائر مشات لرواندا باش تناقم المغرب. يعني اصلا الجزائر زيد انا عجبني واحد الموضوع. زيد سبوا كذا سينو يديروا لنا غرام. يا عباد ربي انا حنا داخلين مع كينشاسا، لنفترض ان ناس دي صح نحوسوا على الازمات، توقفوا معنا احنا خاوتكم اسي، او توقفوا مع كينشاسا زاير. كيفاش خاوتكم؟ دابا كتطلب من السعوديه توقف مع الجزائر لانها خاوتكم، يعني داكشي العرب مسلمين ياك، وما توقفش مع كينشاسا. يا سلام. ايوا وملي لعبنا مع جنوب افريقيا علاش ما وقفتوش معنا؟ علاش شجعتوا النصارى المسيحيين الملاحده؟ ما عرفتش من دين عندهم هذوك جنوب افريقيا، هذوك ماشي ما عرب ما امازيغ ما مسلمين ما وشجعتوهم وكذا. حنا عندنا دابا عندنا مشكل مع اسبانيا بخصوص سبته ومليليه، كان عندنا تاريخي وقديم، وقفتوا معنا شي نهار؟ حنا المغرب عندنا مشكل ديال نتوما سببو، نتوما دايرين لنا مشكل اللي كنتوما مسلمين من 75 نتوما دايرين لنا مشكل. فين تا مسلميت ديالكم وتعربت ديالكم والقيم ديالكم؟ دابا كتشكاو من السعوديه، يا سبحان الله. وداك الفقي ديالكم اللي هجم البارح على السعوديه، وداك الاخر ديالكم اللي هجموا على الامارات. حول ولا قوه. زيد كونغو الديمقراطيه مش منطقي. جريده اسمها العرب، من المفروض توقف مع العرب بلادهم حبابهم وخاوتهم الجزائريين حتى ويكونوا يا سيدي راهم غالطين، ننصحوهم قال ما نفضحوهمش، نصيحه، لانه النصيحه في العلن تعتبر فضيحه. تجي قدام الناس تقول لي انت ادمنت تحوس على المشاكل، شو واحد يحكم صاحبه يحكم خوه، واش تظل دينا بالمشاكل تظل دينا بالمشاكل وتروح دينا مشاكل؟ هذا لا يعني خليو الجزائر دير المشاكل يا صاحبي، خليو الجزائر دير المشاكل، مالكم انتوما؟ وقفوا معاها، فهمت؟ باغي يعطي ذاك الاحساس بان الجزائر فهمتي تمشي اليوم تمشي للكونغو تمشي كذا. دابا باش نشرح لكم هادشي اللي واقع.
الجزائر بغات تلعب واحد الدور ديال التدخل في باقي الدول، فهمت؟ وكتمشي غير فين كاين الازمات، مشات للسودان، في ليبيا، فهمت؟ مع داكشي اللي خلقاتو نتاع البوليساريو في 75، بغات دابا تزيد، فهمتي؟ تبغى تقلب على المشاكل. هو داكشي قد يبدو للانسان العادي بانه فعلا الجزائر باغيه تفرض راسها في سميتو، لا، هي اولا غادي تجيب مشاكل راسها وغادي تجيب ما يبقاش راسها، هذه واحد. علاش؟ لان داكشي اللي كديرو ماشي من اجلها، داكشي كديرو من اجل ارضاء فرنسا، فهمت؟ لان المشكل في مالي دابا الوقوف ضد مالي، الوقوف ضد هذا المجلس الانتقالي المالي، الدعم ديال الحركات بين قوسين الإر في مالي، راه خدمة لمصالح فرنسا، لأن روسيا أثبتت أن الموقف ديالها هي مع المجلس الانتقالي. دابا روسيا دابا في مالي، راه وزير رئيس الوزراء المالي مع شكون اللي كان في روسيا هذه واحد 3 أيام ولا 4 أيام، قال لهم روسيا تساندنا في سميتو إيقافنا لاتفاقية الجزائر. يعني روسيا الآن أعلنت موقفها ضد الجزائر في مالي، فهمنا؟ والقوات اللي تم نتاع ديال فاغنير راها في صالح المجلس الانتقالي المالي. يعني يا ابن عمي ديالي الأمور سبحان الله. جوار البيستاش، انا واش كيعجبوني البيستاشيين كيجيو مساكن وكيبقاو يعلقوا، والله العظيم كيعلقوا مساكن زعما هكذا، والله العظيم البيستاشيين مازال نحيين، ومازال زعما عندكم الوجه تكونوا هكذا. رضا رضوان انت خليك انت ماشي بيستاشي معليش، شفتكم الصباح تجمعتوا شي 10 بكم تما، ويلا داير جامعين شي 60 واحد وكتناقشوا شي مواضيع، مازالين زعما هكذا عندكم الوجهد. جامعين 16 بيستاشي على 50 واحد كيسمع لكم، فيهم 40 مغاربه، 40 مغاربه كيضحكوا عليكم ويطنزوا عليكم في التعليقات. اش مازال كديروا تما صاحبي؟ والله العظيم الا عبط صاحبي، عبط مات ليهم الحوت، والحوت ما عمرو عاش لهم بعدا الحوت بعدا باش يموت. فين هو الحوت بعدا؟ كان عندهم شي حوت باش يعيش ولا يموت؟ كاين لا عيش لا موت، والله العظيم الا مصيبه بالله. المهم القضيه الاخوان راها تزنبقت واستناو. شوف التوقعات ديالي، نتوما عقلوا على التوقعات ديالي، كتعقلوا عليهم كتوقعوش، ولا ما كتعقلوش. دابا التوقع الجديد ديال اليوم قلت لكم بان بيتكوفيتش هذاك المدرب ما غيطولش معاهم. والتوقع الثاني دابا شنو؟ نسيتو والله الا نسيتو بالله. عاد كنا نهضروا دابا السعوديه برافو شكرا السعوديه، شكرا سعيد حجاج. ترقبوا في هاد 15 يوم حتى ل 20 يوم شهر غادي تجيهم شي ضربه من السعوديه مرجطات الودم. بداو يلعبوا الخشين مع السعوديه. ومزيانه للكوكب. المهم القضيه دابا نتوما بقى لكم الموزمبيق في افريقيا، جنوب افريقيا مازال غتسمح فيكم، بلاتي عام ونص وماكسيموم عامين غتسمح فيكم جنوب افريقيا، غتبقاو نتوما الموزمبيق. وفين كاين واحد الدوله عندها واحد الهبيل، واحد الرئيس كان هبيل، واحد البوالي سميتها انغولا، لا انغولا ولا كان عندهم واحد الرئيس هبيل بحال هذاك الوالي اللي عندهم في الجزائر، كان حكم بزاف. واحد الرئيس عندهم تما هبيل، زيمبابوي هذيك. يونس شكرا خي يونس. زيمبابوي، وشوف على سميات سبحان الله، زيمبابوي مع الموزمبيق والجزائر، وسبحان الله فيها حرف الزاي. هاد الزاي هادي وزامبيا والجزائر. خوتي كبسوا عافاكم، التكباس ضعيف. اكرام شكرا اختي اكرام، والله العظيم اختي اكرام الا شكرا لك لان كتذكريهم. كينساو الباتشينو
محترم الله يرحمه، ولا غادي نحيد ديك ستيلو. ايوا ولا غنحيد ديك ستيلو دابا، راك قريتها في اطار حسن النيه، غنقول السيد يمكن تحمس. ايوا صافي الباتشينو، والله الا كنت انا شويه غادي نكبلوك، وقلت لا هذا السيد هذا راجل مزيان، والله العظيم الاحساس ديالي قالها لي هكا، قلت والله لا بلاتي، والله الا كنت غنبلوكيك، قلت هذا لا، هاد خونا هذا ما يكونش خايب. فتبين انك فعلا تحمستي وصافي درتي بحال الياس المالكي. الزلو ان كطاب عمي. يلا نستقبلوا شويه نتاع سميتو عليه، نستقبلوا شويه نتاع لي زاميغ، استشراف جيوستراتيجي، ولا خاصة كلمة الدكتور. لا شوف. اهلا، السلام عليكم. اهلا سي ابرنوس، تحياتي لكل الاخوان والاخوات حتى هما. وراك كتفوج علينا اخويا، اش غادي نقول لك، راك كتفوج علينا وكتزرع فينا حب الجزائر. انا ولات كتجينا العطفه عليهم دابا، راه ولينا كنعطفوا، ما بقيناش حاقدين. كتجيك الشفقه ياك، الشفقه تشفق عليهم، كيبقاو فينا ياك وبزاف. انا اللي فهمت منهم، فهمت باللي هما باغيين يسبوا الجزائر دابا، هذوك الجزائريين اللي لداخل ما راضينش على الوضع، كي باغيين يسبوا الوضع، ولكن ما قادرينش. فشنو الرساله؟ هو انهم يسبوا المغرب، وملي كيشبعوا فيه سبان كيقول لك اودي راه المغرب راه هو حنا ماشي نتوما. فهمتي؟ كيقولوها بصح، ولاو يقولوا في المغرب انتم صافين السميه، راه حنا اللي ودابا حنا خصنا نفهموا، خصنا نكونوا بحال خديجه الزغراته، نفهموا داك الشيء، نقراوهم. ودي مساكن هو ديما هما العكس. التباري تحفه. شنو القراءه ديال العلاقات الجزائريه الموزمبيقيه؟ كيفاش كتشوفها في ضوء المستجدات العالميه الدوليه الاستراتومورفولوجيه؟ واش غادي نقول لك، راه من الاسم باين العنوان، لقد تزنبقنا. شنو وقع؟ لقد غادي يتزنبقوا. مزيان، الله يسلمك. هما دوله زعما، شوف دابا هبطت وحده من الفوق من الطاليان، هبطت غير في البينوار، دات لهم الغاز. ديال موزمبيق باش غادي يطلع عندهم. ابس نضالك لاكيطا. غادي يجمع الحصيصه. لا شنو غيدير الموزمبيق؟ اش غيدير عند الموزمبيق؟ اش غيدير عندهم؟ راه عندهم هما الموزمبيق، عندها الغاز، عندها ما محتاجش هو الغاز ديال هو يديو شويه الافكار، ما تعرف يبغيو حتى هما يتطوروا بحال الجزائر. قال لك غيديروا شي حاجه في الاعلام وكذا، غادي يديو مصطفى بونيف غيديرهم تما التكوين كيفاش يوليو اعلاميين في الموزمبيق. هو هذاك غادي يمشيو بعيد، يا زعما غادي يهربوا على القاره، زعما الا مشاو معاه زعما شي حاجه اللي غادا تكون عندها واحد التاثير ايجابي على المغرب. لما مساكن اللي كيوقع لهم في هذيك الدعوات دابا، انا شفتهم اي حاجه داروها كتجي عكس، وهذا الشيء اللي هما زعما خصهم يردوا منه البال. حتى دابا حتى في الدعاوي كيقول لك مثلا الا دعيتي على اخوك شي دعوه ديال الخير، الملائكه كتامن وكترجع لك جوج بالدوبل. دوبل يعني الا قلتي لي الله يعطيك سياره، توقع راه غتجيك جوج ديال السيارات، ما جاتك راه تاخذها ان شاء الله ليه في الاخر. فهما كيتمناو المغرب الخروج من الدور الاول، المشاكل للمنتخب. خرجوا هما من الدور الاول وقع لهم المشاكل وباقي لدابا. واش كيدعيو بلا صلاه بلا وضوء؟ ما فهمتش. ناضوا سيدي حرقوا التوني، قال لك سيدي غادي نحرقوا التوني والمغرب. ناضوا سيدي التوني ولا مهزوز في 3 ديال القارات ومرفوع، واحد يجري به في التيران وهاز درابو ويدور. ما فهمتش زعما الجزائر واش كتصيفط، واش القبله شادينها باقيين شادينها جيت صبليون ولا ما فهمتش. كلشي مقلوب عندهم، كلشي عندهم مقلوب. سبحان الله. سبحان الله. لا تحليل في المستوى السي تيباري، وتشوف تتعيا وترمش اش غدير. والله العظيم بالله. تحياتي اخي تيباري، الله يكبر بك خويا. شكرا لك، يجازيك بخير. شكرا. الله يعطيك تيباري. تيباري عنده واحد التحليل باش
بحال فهمت هادئ زعما ماشي كيتكلم كيتهاود مهاودو تيبان والله لا واعر ولا تحفه هاد السيد هذا تحفه والله العظيم يعني تحفه بالله تحفه ما كاينش تخرشش ما كاينش تيخرششين ما كاينش تيخرششين او غادي نطلع واحد ثلاثه ولا اربعه الاخوان ما كنعرفهمش في اطار التنويع هذا غادي يكون جزائري سي عبيد ويا سي ابن عمي السلام عليكم. السلام عليكم. سلام عبيد لاباس عليك يا ابن عمي كي راك صافا؟ والله الا بخير عبيد الله يحفظك تبارك الله عليك. راه حنا ولينا مدمنين بك السي سعيد، ولكن خصك تبدل لنا البروغرام في هذا رمضان من وراء التراويح، خصك تبدل لنا التوقيت الله يجازيك بخير. لا دابا حنا على ابواب رمضان ان شاء الله، بغيناك تبدل لنا التوقيت ديالنا من وراء التراويح ايوا هذيك هي الوقت، ما يمكنش مع العمل والناس صايمه راك عارف، حيت ولينا راه مبلي نقدر ما عرفت والله مازال ما عرفتش خصني حتى نشوف انا نهار دابا انا خصني حتى ندوز واحد 3 ايام في رمضان نشد الريتم نتاع ان شاء الله. كذا فهمت مع التراويح مع كذا ونشوف واش غادي تكون من 11 الليل ل 12 ولا غادي ندير قبل المغرب ولا فهمت الا حتى قبل المغرب ان شاء الله، ولكن غتكون مزيانه من بعد وراء التراويح، غتكون مزيانه بعد صلاه التراويح ان شاء الله. غادي يكونوا بزاف عاود ديال دابا مور التراويح كيكونوا بزاف نتاع لي لايف وبزاف نتاع المحتويات في مواقع التواصل الاجتماعي ما حيتك الفيسبوك ما حيتك اليوتيوب ما حيتك التيك توك فهمت كيكون كلشي كتكون الذروه التلفازه فعلا وكيكون بالليل كيكون الفراغ بزاف عند الناس وكيبغيو يسهروا شويه، ولكن في نص النهار لا في نص النهار نقدر فهمت ايوا ان شاء الله. المهم دائما نقول باش ما كان ضروري ديك الساعه ونص ان شاء الله نتاع الضحك نضحكوها باش ما كان داكشي اللي كاين ضروري من شويه ديال الطنس. تحياتي ليك السي برنوس من اكادير. تحياتي لك الله يحفظك العزيز تبارك الله عليك. العز خويا العز خويا العز يا ترى يا حبيبي يا